أهلا بكم أعزائي تلاميذ جدع المشترك العلمي الخيار العربي والفرنسي في هذا الفيديو الجديد الذي إن شاء الله سأقدم لكم فيه تصحيحا مفصلا للتمرين التطبيقي الذي اقترحته عليكم في الحصة الماضية. إذن على بركة الله، فالتمرين التطبيقي هو الذي ترونه أمامكم. إذن l'exercice d'application. أنا غنقرأ عليكم l'exercice d'application. La figure ci-contre représente la courbe représentative d'une fonction numérique f. La première question détermine l'ensemble de définitions de f. La deuxième question détermine les images du nombre 3, 0, moins 1 et moins 2. La troisième question, pouvons déterminer l'image de moins 3 et 7. Justifier. La quatrième question, déterminer les antécédents du nombre moins 7, 3, 0, moins 5,5 et 5. بالنسبة لتلاميذ الخيار العربي سوف أتلو عليكم التمرين. إذن المنحنى جانبه يمثل دالة عددية. هذا المنحنى يمثل دالة عددية. إذن السؤال الأول، حدد مجموعة تعريف الدالة f. السؤال الثاني، حدد صور الأعداد 3 0 ناقص 1 وناقص 2. سؤال 3، هل يمكن حساب صور هذه الأعداد اللي هي ناقص 3 و7؟ علل جوابك. السؤال الرابع، حدد سوابق انتسيدون هو سوابق الأعداد التالية: ناقص 7 3 0 ناقص 5,5 و5. Bon, donc on passe à la réponse de la question 1. إذن la question 1 شنو كتقول لكم؟ déterminer l'ensemble de définitions de f. D'accord؟ أنا نحاول نكتبوها. déterminer l'ensemble. دونك هنايا 1 بغيت نبدل لا كولور باش تبان لكم. لأن هنا عفوا هنا السواجير هنا فوالا هنايا. دونك إذا هنا 1 l'ensemble de définition. De f. Fonction f. Et هنا est et d de f غنكتبو من بعد غنشرح لكم دي دو اف تيكال. دونك غادي نجيو هنايا نشرح لكم دابا. هانتوما شوف معايا مزيان. l'ensemble de définition d'une fonction numérique en général شنو هي؟ هي l'ensemble des réels x ayant une image par la fonction f. مفهوم؟
اشنا هي لونسومبل دي ديفينيسيون ببساطة؟ هي مجموعة العناصر إكس، يعني مجموعة الأعداد إكس التي لها صورة بالدالة إف اللي كتقبل ليماج بهاد لا فونكسيون هادي. داكور؟ باش نعرفو هاد لونسومبل دي ديفينيسيون في هاد الحالة هادي شنو خصنا ندير؟ تخي فاسيل، يعني سهلة. هنا كتلاحظوا بأن لا فونكسيون ديالكم، لا كورب ديالكم بادية من واحد لو بوان أ، المقدمة ديال لا كورب ها هي. داكور؟ ها هي لا كورب ديالنا بدات من أ. إلا مشينا مع لا كورب ديالنا ها هي غادية ومن بعد وصلت لدي، لهاد لو بوان دي وحبسات. داكور؟ يعني نقطة الانطلاق ديال لا كورب هي أ، نقطة النهاية هي أو نقطة الوصول هي دي. مفهوم؟ علما أن هذا المنحنى يكونتيني، يعني هذا المنحنى راه متصل. مفهوم؟ يعني هذا المنحنى متصل غير متقطع، ماشي مثلا جات لشي بلاصة هنا وحبس عاد تستمر، هو دائما متصل. هنا في هذا الحال يعني ملي كتكون عندكم هاد لا كورب كونتيني يعني متصلة، اش كدير هنايا؟ ساهلة، كتشوف لابسيس ديال لو بوان أ، نقطة الانطلاق اشنا هو؟ هو ناقص جوج. ها هو غنكتبو هنا موان دو. غنشوف لابسيس ديال لو بوان دي، نقطة النهاية هو 5. إذا غندير هنا بوان فيرغول، غندير هنا 5. دونك لونسومبل دي ديفينيسيون ديالها شنو هي؟ لانتيرفال فيرمي موان دو 5 تو سامبلومون. داكور؟ حيت في هاد لانتيرفال هنايا كامل اي بوان هنا خديتيها، اي بوان اي نقطة هنا خديتيها من هاد لا كورب في هاد المجال هذا، مثلا ناخد مثلا هادي غتلقى ليماج ديالها. ها ليماج ديالها مثلا اي بوان خديتيها هنا، ها هي ليماج مثلا هاد بوان، ها ليماج ديالها مثلا غتقرا هاد بوان مثلا، ها هي ليماج ديالها. هاد لو بوان ها هي ليماج ديالها مثلا، هاد لو بوان هادي ها هي ليماج ديالها. داكور اكسيتيرا. دونك انا غادي نخلي لكم دابا واحد 1 minute pour écrire la réponse de la question 1. d'accord نعطيكم 1 minute نتسناكم ان شاء الله باش تكتبوا لا ريبونس ديال لا كيسيون 1. ديك الساعه باش نمروا لا كيسيون 2. او ميم طون غادي نحاول باش نعاود الشرح بالنسبه للتلاميذ اللي ما فاهمينش هاد لا كيسيون. لونسومبل دي ديفينيسيون اول حاجه تكون عارف بان لونسومبل دي ديفينيسيون هي لونسومبل، هي مجموعه الاعداد الحقيقيه. سي لونسومبل دي ريال اكس ايون اون ايماج بار لا فونكسيون اف. داكور؟ يعني مجموعه الاعداد الحقيقيه اكس التي تقبل صوره بالداله اف. مفهوم؟ الا بغينا نعرفوها ساهله، كنشوف مثلا لا كورب ديالنا منين باديه، هنايا باديه من لو بوان ا، غنشوف الافصول ديالها هو ناقص جوج، اذا غنكتب هنا ناقص جوج. داكور؟ وهنايا مثلا فين غادي تنتهي لا كورب ديالك؟ تنتهي في دي، لابسيس ديالها هو 5. اذا لونسومبل دي ديفينيسيون ديالنا هو لانتيرفال فيرمي موان 2 5. داكور؟ موان 2 5. اوكي؟ هذا هو لونسومبل دو ديفينيسيون في هاد الوقت هادي. Je vous donne 1 minute pour écrire la solution de la question 1 et on revient, Inch'Allah, pour terminer le reste de l'exercice. Allez, vas-y. Bon, on passe à la question 2. السؤال الثاني. Déterminer les images du nombre 3, 0, moins 1 et moins 2.
Voilà, question 2. Je vais commencer par l'image de 3. مثلا غنبدا بالإيماج ديال 3. غادي نكتب هنايا l'image de 3 et deux points d'explication باش نكتبوا الجواب هذا. سي بون. هنا لي زيماج شوفوا معايا اعزائي التلاميذ، انتم ركزوا معايا مزيان لان هاد لا كيسيون هادي لا بليبار ديال لي زيليف توقع لهم فيها ارتباك. مفهوم؟ اذا ليماج دو 3 ملي تعطيك بحال هذا كيسيون اش غدير؟ ديريكتومون غتمشي ل 3 بعدا. فين كاينه 3؟ داكور، ها 3 فين كاين. بون غندير واحد لا بروجيكسيون، واحد الاسقاط العمودي. ها هنا ابتداء من 3 غنرسم واحد المستقيم عمودي. Je vais tracer une droite passant à 3 et verticale et perpendiculaire à l'axe des abscisses. غنرسم المستقيم المار من 3 والعمودي على محور الأفاصيل. ها مثلا ها هو ندير مثلا بهاد لا كولور. ها داكوغ، هو هاد مثلا هنا يمر من 3. هاد 3 فين كاين؟ شتيها؟ من بعد ابري غادي تلاحظوا بان غادي يتقاطع هنايا في واحد بوان. هاهي شتيها؟ ابري اش غادي ندير؟ غنستعملو اون اوتر كولور. غنرسم عاوتاني واحد لا دغوات. ها هي غندير عاوتاني الاسقاط العمودي لا بروجيكسيون اورتوغونال على لاكس ديزوردوني. شتيها؟ دونك اش كتلاحظوا هنايا؟ هذه هي ليماج اللي كتقلب عليها، ليماج دو 3. هاي كدير هنا لا بروجيكسيون ديالك هنايا، من بعد كدير عاوتاني لا بروجيكسيون اخرى هنايا وكتقرا ليماج ديالك هنا. ها هي ليماج هي هذه هي ليماج اللي عندك. هاي شتيها؟ هذه هي موان 7. موان 7. غنكتبها هنايا بلا كولور نوار باش تبان لكم. دونك هنايا et moins 7. Donc, l'image de 3 est moins 7. D'accord? Vous avez bien compris? Je répète. Pour déterminer l'image de 3, نديرو هنا une projection. نديرو واحد الإسقاط الأولاني هو هذا. بروجيكسيون الاولى اسقاط العمودي، ومن بعد عاوتاني كدير واحد الاسقاط هنا، اسقاط على محور الاراتيب. هنا ملي كدير اسقاط على محور الاراتيب مباشره نقطه التقاطع ديال هذا المستقيم مع محور الاراتيب هي -7. اذا راه -7 هي ليماج ديال 3. Allez, vas-y, je vous donne une minute pour écrire la réponse de l'image de 3. Allez, vas-y. Parce que je vais effacer le tableau.
C'est bon. Donc, je vais effacer l'image, je vais effacer 3 et je mets à la place de 3 0. D'accord. ها هنا اش غندير نجاوب على ليماج ديال 0. دونك هنا اش غنمسح غير 3 مثلا وندير في بلاصتها 0. داكور. دونك غنكتب هنا دابا ليماج دو 0. نجاوبو على ليماج ديال 0. داكور. هي ليماج ديال 0. لاحظوا معايا مزيان الله يرضي عليكم فين كاينه 0. اول حاجه قلنا ملي كنبغيو نديتيرمينيو ليماج ديال شي عدد اش كنديرو ديال انغيال. دونك ديال شي عدد معين كنمشيو لداك العدد بعدا. دونك غنمشيو لزيرو فين كاين. سي بون. هذه هي زيرو. هنايا غنحاول باش نمسح هادو باش ما نعمروش لا كورب ديالنا بلي كولور بزاف. داكور. باش تفهموا لا ريبونس ديال ليماج ديال زيرو. هاد ليماج ديال زيرو لا بليبار ديال لي زيليف تيديروا فيها لي زيغور. انتبهوا معايا مزيان الله يرضي عليكم باش تفهموا كيفاش غدار. داكور. هانتوما شوفوا معايا مزيان. دونك اشنو قلنا كنديروا لا بروجيكسيون اورتوغونال. زيرو فين كاينه. غندير واحد لا بروجيكسيون اورتوغونال. اوكي. اش غتلاحظوا هنايا؟ تلاحظوا بان هنايا كتبان لكم هاد لا كولور. بون انا غندير لا كولور روج باش تبان لكم مزيان. نستعمل لا كولور روج. شوفوا معايا مزيان دابا. سي بون. ميكسكيز. نستعمل لا كولور روج. هي نستعمل هاد لا كولور هادي. هي هاد لا كولور باش نشوف واش هي هادي. سي بون. دو توت فاسون انا نستعمل ديك لا كولور الاولى لان ما عنديش هنايا لا كولور روج بور نو با بيردre لو طون. سي بون. دونك هنايا دونك غنديرو لا بروجيكسيون ديالنا. لاحظ معايا بان لا بروجيكسيون غطيحو هنايا في موان زان. داكور. هنا ديريكتومون مادام ان لا بروجيكسيون داكور اورتوغونال طحنا ديريكتومون هنا في موان زان. طحنا على لا كورب ديريكتومون. طحنا هنا في هاد لو بوين اللي كاينه في لا كورب. دونك ديريكتومون راه ليماج ديال زيرو هي موان زان. داكور. ماشي بحال ديك الحاله ديال 3 اللي درنا فيها 3 درنا هنا الاسقاط وعاود درنا الاسقاط هنا. اسقاط واحد كافي لان هنا تقاطع مع لا كورب ديالك. شتي هو زيرو ديريكتومون. شتي فاش درنا لا بروجيكسيون طحنا ديريكتومون في ليماج ديال موان زان ديال زيرو بليتو. دونك ليماج دو زيرو اي موان زان. نكتبها دابا. اي موان زان. دو زيرو اي موان زان. داكور. de 0 et moins 1. Donc je vous donne 1 minute ou bien 30 secondes pour écrire la réponse de cette question. Allez, vas-y.
Donc c'est bon. Je vais effacer donc le tableau. Voilà. Donc l'image, on passe à l'image de moins 1. Moins 1. L'image de moins 1. Donc d'accord. Voilà. Donc l'image de moins 1. غنمشيو عاوتاني لموان 1. ها هي موان 1. شتيها موان 1 كاينه هنايا. داكور. دونك موان 1 كاينه هنايا. ها هي. دونك اش غنديرو اون بروجيكسيون عاوتاني هنايا. ها هي. ها لا بروجيكسيون ديالك. فوالا. ها سي سا لا بروجيكسيون. من بعد هنا غدير اون اوتر بروجيكسيون. ها اون اوتر بروجيكسيون. ها غدير اون اوتر بروجيكسيون. ها هي. وغتلاحظ بان غطيح هنا في موان 3. دونك ليماج دو موان 1 شتيها هي موان 3. لاحظوا معايا ان هنايا انتم شوفوا معايا مزيان. هنا موان 1 بروجيكسيون ابري autre projection. Donc là, l'image de moins 1, c'est moins 3. اكتبوها. Allez, je vous donne 30 secondes pour écrire la réponse. Parce que je pense que tout le monde a bien compris la détermination d'une image d'un réel graphiquement. Allez, vas-y. Donc on va effacer le tableau. Voilà. Donc je vais passer à l'image de moins 2. Voilà. De la même manière que précédemment, نفس الطريقة السابقة. نشوفوا moins 2 فين كاينة. هي moins 2. هي. Donc je vais donc غندير هنايا une projection. هي orthogonale. خاصكم تستعملوا نتوما الادوات الهندسيه. دابا تنشرح لكم. داكور. ديروا لا بروجيكسيون مزيان باش تجي هنا تعامد. هنا سي بون. دونك هنا غادي تقرا غدير لا بروجيكسيون ديالك اخرى. هنا طيح هنا في النص. شتيها موان فيرغول. شتيها. دونك هنا شنو هو هاد لوردوني هذا؟ شنو هو هاد الارتوب؟ هو ناقص 5.5. دونك اي موان 5 فيرغول 5. هذيك هي لا ريبونس ديالها. داكور. هذيك هي لا ريبونس ديالها. Je vous donne aussi 30 secondes pour écrire la réponse. نعطيكم 30 ثانية أجل كتابة الحل.
Bon, je vais effacer le tableau. Voilà. Donc on passe à la question 3. Je vais effacer la question 1, la réponse de la question 1 et 2. Voilà. Donc la question 3, c'est pouvons déterminer l'image de moins 3 et 7. Justifier ta réponse. Est-ce qu'on peut calculer l'image de moins 3 et 7? Non. Non. Non, pourquoi? Donc la réponse c'est non. Pourquoi? Parce que moins 3, où se trouve moins 3? Il se trouve là. Moins 3 n'appartient à l'ensemble des définitions de la fonction. تلاحظوا بان موان 3 ما كتنتميش لذاك لونسومبل ديال ديفينيسيون اللي حددناها في الاول وقلنا حنا بان لونسومبل ديال ديفينيسيون شنو هي كاع العناصر اللي كتكون عندهم ليماج. دونك موان 3 ما غتكونش عندها ليماج حيت ما كايناش في هاد مفهوم ما كايناش في داك الانترفال نون كار موان 3 كار moins 3 n'appartiennent comme ça à D de F et moins 7 aussi moins 7 et 7 plutôt, et 7 ici, et 7 n'appartiennent aussi à D de F. C'est comme ça. C'est ça la réponse. D'accord? Donc je vous donne 30 secondes pour écrire la réponse. Si vous avez des questions, n'hésitez pas de les poser aux commentaires de la vidéo. Car on a deux points ici, le point d'explication. La réponse c'est non, d'accord? Car moins 3 n'appartient à df. Vous constatez ici que moins 3 n'appartient à d de f, parce que l'ensemble des définitions est limité par cet intervalle, d'accord? Moins 2 et 5. Et on a moins 3, est en dehors, kharija al-majal, est en dehors de l'intervalle. Aussi, 7 est en dehors de l'intervalle. 7 كاين هنا شتيها ما كايناش في داك الانترفال ما كايناش ما بين ناقص 2 مع 5 pour les troncs communs arabes option arabe. Là, les bases. Bon, je vais effacer le tableau et je passe à la dernière question. Voilà. La dernière question. Voilà.
Quatrième. Déterminer les antécédents d'un nombre -7, 3, 0, etc. D'accord? Je vais commencer par l'antécédent de -7. De -7. Déterminons ou bien on peut écrire tout simplement les antécédents l'antécédent je vais terminer le mot ici, antécédent de -7 et voilà. Ok. Donc un peu de concentration, s'il vous plaît. Donc pour déterminer l'antécédent de -7, ce n'est pas la même chose pour déterminer l'image. Il faut distinguer entre les deux notions. D'accord? La notion de l'image et la notion d'antécédent. Voilà. L'antécédent, ce qu'on va faire tout simplement. بالنسبة للانتيسيدون اش كندير؟ ساهل. يعني هنايا كنديرو اش كنديرو؟ بالنسبة لليماج كنا كنديرو لا بروجيكسيون اورتوغونال فيرتيكال ومن بعد كنديرو لا بروجيكسيون اوريزونتال. دابا اش غنديرو؟ هنا لا بروميير دي شوز تمشي هنايا اش غدير؟ هنا غادي تراسي كتحط لك بحال هاد لا كيستيون غنستعمل اوتر كولور باش تكون باينه. دونك هنا غنقلب على -7 فين كاينه، ها هي -7 فلاكس ديزوردوني. فير اتونسيون بالنسبه لي زيماج كنبداو من لاكس ليزابسيس هنايا كتكون عندنا هنايا 3 مثلا بحال مثلا ليماج دو 3 كنبداو من هنا كنديرو لا بروجيكسيون ديالنا. لونتيسيدون نو ماشي هو هذاك. لونتيسيدون اش كدير؟ كتبدا من ماذا؟ كتعتبر ديك -7 هي لوردوني بحال الاورتوب. -7 دابا هي الاورتوب. اش كدير؟ كتراسي اون دغوات اوريزونتال، كترسم واحد المستقيم افقي، ها هو المار من هاديك ناقص 7. نتوما راه تستعملوا الادوات. داكور؟ هانتوما هنا خصو يكون هذا مستقيم. داكور؟ هنا غادي تلاحظوا بان داك لا دغوات هذا المستقيم هذا كيتقاطع مع المنحنى في واحد النقطه. شنو هي؟ هي السي. صافي؟ لاحظتوها ولا ما لاحظتوهاش؟ ها هي هاد النقطه السي. من بعد ملي كتشوف هذيك لو بوين ديال الانترسيكسيون ديك نقطه التقاطع كتقرا مباشره الافصول ديال السي. اشنو هو؟ هو 3. اذا راه هذاك هو لونتيسيدون. داكور؟ لونتيسيدون دو -7 اي tout simplement هو 3. D'accord? C'est 3. Tout simplement. D'accord? Je répète. انتم نعاود لكم بلا لونغ عرب باش تفهموني مزيان. دونك هنا تراسي واحد لا دغوات ديال كوريزونتال كتمشي هنا مثلا الا بغيتي مثلا لونتيسيدون ديال -7. داكور؟ كتمشي ل -7 فلاكس ديزوردوني فين كاينه، كتمشي لديك -7 في محور الاراتب كترسم واحد المستقيم الافقي اللي كيمر من هذيك -7. ها هو هذا هو المستقيم الافقي. نتوما راه تستعملوا لا ريغل مسطره باش يجي داكشي مزيان. داكور؟ ابري مفهوم؟ غادي تشوف هنايا ملي غادي ترسم هاد لا دغوات اوريزونتال
غتحدد نقط التقاطع ديال ديك لا دغوات مع لا كورب اللي عندك. في هذه الحالة كاينة غير نقطة واحدة اللي هي السي. راه اكس سي لابسيس ديال لو بوان سي هو لونتيسيدون شيرشي. داكور. في لاني ديغنيير يعني في تخوازيام اني دو كوليج كنتو كتسموها نتوما ما هو العدد الذي مثلا صورته هو ناقص 7. داكور. حتى حنا دابا كي لي لو نومبر كايون ليماج داكور موان 7 كي لو نومبر كيا بوغ ايماج موان 7. شنو هو العدد اللي ليماج ديالو هي موان 7؟ العدد اللي ليماج ديالو موان 7 هو 3. هذه هي لا ميثود باش كتحدد. جو فو دون دونك 20 secondes pour écrire la réponse باش نباسي لونتيسيدون ديال 3. Je vous donne 30 secondes pour écrire la réponse. Bon, donc je vais effacer donc, le tableau. Donc on a l'antécédent de 3. Voilà, l'antécédent de 3. Je vais faire l'antécédent de 3. Et نعطيكم 2 secondes باش تفكروا la réponse. 2 secondes pour réfléchir à répondre à la réponse, à la question 3. Voilà. Donc, de la même manière que précédemment, بنفس الطريقة السابقة اش غندير؟ غنطراسي غنمشي لوردوني 3، غنمشي لأرتوب 3 فين كاين ها هو. ونرسمو المستقيم. Je vais tracer une droite horizontale qui passe à 3. هذا هو. Voilà. هذا هو. Voilà. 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 Qu'est-ce que vous remarquez? Vous remarquez que cette droite coupe la courbe en D. D'accord? Coupe la courbe de la fonction f, هذا المنحنى هذا كيقطعو هذا المستقيم هذا في واحد لو بوان دي. دونك اشنا هو لونتيسيدون؟ هو لابسيس دو دي. وفصول ديال النقطة دي شنو هو 5. دونك اي 5. Donc l'ordonnée, donc l'antécédent, dans ce cas-là, c'est 5. Allez, vas-y. Cette fois-ci, je vais vous donner tout simplement 10 secondes. Allez, vas-y. Chez vous. Voilà. Donc, je vais effacer. L'antécédent, on passe à l'antécédent de 0. C'est donc de 0. Donc, je vais effacer sur droite. D'accord? On la courbe. Donc, on va terminer l'antécédent de 0. 0. Voilà. Donc, l'antécédent 0, il y a 0. Donc, on va tracer une droite horizontale. رسمنا هاد لا droite horizontale اللي هي في هاد الحالة l'axe des abscisses. فوالا. كتلاحظوا بأن هاد لا droite هادي كوب لا كورب في واحد لو بوان. ها هي لو بوان. شتي ها لو بوان فين؟ شتي هادي هي لو بوان، نقطة التقاطع. شنو هو الأفصول ديالها؟ كاينة ما بين 4 و 5. Donc, il y a 4,5. 4,5.
5. هو l'antécédent. Allez, vas-y, vous écrivez. Bon, je vais effacer le tableau. Je passe à antécédent de moins 5,5. Moins 5,5. Moins 5,5. Bon, هنا ما كفيناش البلاصة، نحاول باش نمسح هادي. هي donc moins 5,5. de moins 5,5. Voilà. Bon, غادي نمشيو هنايا بحال الطريقة السابقة. même méthode que précédemment. D'accord. même méthode précédente. ان شاء الله غادي نحاولوا باش نديتيرمينو لونتيسيدون ديال moins 5,5. فوالا. دونك شنو قلنا؟ لا بروميير دي شوز كنمشيو لو moins 5,5 فين كاينه؟ moins 5,5 فين كاينه؟ ها هي الاورتو ناقص 5.5. دونك غنرسمو هنا واحد لا دغوات اوريزونتال. الا رسمتو ديك لا دغوات اوريزونتال شوفوا معايا مزيان. هيا انا ما عنديش هنايا لي مويان باش نتراسي. نتوما بالنسبه لكم في ليكزامان ولا في اون ايفالياسيون vous allez utiliser une règle. d'accord. مسطره ادوات الهندسيه. d'accord. bon donc qu'est-ce que vous remarquez؟ كتلاحظوا هنا بان عندكم 3 بوين. ان هاد الضغوات هادي كيقطع هاد لا كورب هادي في 3 بوين. كاينه هاد لو بوين هادي اللي هي ا، وكاينه هاد لو بوين هادي، وكاينه ان اوتر بوين اللي هي هادي. داكور. غنشوفوا لي زابسيس ديالهم. فوالا شوفوا معايا مزيان. لابسيس ديال ا راه هو 2، ما عندناش المشكل فيه. لابسيس ديال هاد لو بوين هادي هو 2 تقريبا. داكور. لابسيس ديال ا هي موان 2. داكور. و لابسيس ديال هاد لو بوين اللي هي هادي تقريبا سي 3,5. je m'excuse. 3,5. voilà هاهي 3,5 تقريبا هي هادي. دونك لي زونتيسيدون دونك هنايا بالنسبه لو نومبر موان 5,5 راه ما عندوش غير اونتيسيدون واحد، عنده 3 زونتيسيدون. داكور. دونك لي زونتيسيدون دونك هنايا غادي نبدلو هادي باش نديرو هنا لي زونتيسيدون. عندنا هنا لو بلوريال. داكور. مابقاش عندنا وحده. دونك هنايا غنمسح هادي. هي les antécédents. Voilà. Les antécédents. Les antécédents. Avec S. 100. D'accord. 100. Pluriel. 100. Deux points. Donc moins 2
tirer 2 il y a 2 l'abscisse on a 3,5 voilà bon je vous donne aussi une minute pour écrire la réponse de l'antécédent de moins 5,5. Allez, vas-y. Bon, je vais effacer le tableau pour passer à l'antécédent de 5. Allez, passer. Voilà. Les antécédents de 5. Ah. Donc on va chercher les antécédents de 5. فين كاينه 5 l'ordonnée 5 ديما كتشوف l'ordonnée كتلاحظ بان 5 كاينه الفوق هنا شتيها فايته 4 دونك الا درتي هنا واحد لا droite هوريزونتال شتيها غتلاحظ بان لا كورب ديالك ما غتقاطعش مع ما كيتقاطع هاد لا دروات هادي ما غتقاطعش مع لا كورب ديالك في حتى شي نقطه داكور ميم سي كاع هنا كات كاع كون كانت هنا كات كون طرح السؤال على كات راه ما يكونش عندها لي زونتيسيدون حيت الا رسمتي هنايا مثلا هاد لا دروات هادي هي كتلاحظ بان ما كيتقاطعش في حتى شي نقطه مادام ما كيتقاطعش في حتى شي نقطه دونك راه ما عندهاش لي زونتيسيدون حيت ما يمكنش تلقى لي زابسيس داكور دونك هنا 5 راه كاينه فوق من كات كات ها 5 الا رسمتي واحد لا دروات غتلاحظ بان هاديك لا دروات ne coupe pas la courbe dans aucun point. D'accord? Donc les antécédents de 5, هنا غادي نديرو في la réponse ديالنا 5 n'admet pas 5. Donc هنا غنجي هنا يمكن نكتب هنايا directement 5 نا 5 la réponse هي 5 n'admet pas لا يقبل n'admet pas aucune antécédent. D'accord? Mais pas aucun, je m'excuse, aucun antécédent. Voilà. Aucun antécédent. Bon. Antécédent. Antécédent. Ici, je m'excuse, je vais effacer là. Cet accent aigu. Donc voilà. Je vous remercie pour votre attention.
pour la séance prochaine, Inch'Allah, on va commencer un autre chapitre sur la monotonie d'une fonction numérique. بالنسبة للخيار العربي إذا إن شاء الله في الحصة القادمة سوف نبدأ رتابة دالة عددية. مفهوم؟ إذا إن شاء الله هذا ما سنبدأ إن شاء الله به درسنا إن شاء الله في الحصة المقبلة. إذا شكرا على انتباهكم وإلى اللقاء. موعدنا إن شاء الله مع فيديو آخر. Bon courage et à bientôt.